السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في القناة ديالي. الا عندك قرعه جافيل بحال هادي ما تلوحيهاش، اجي معايا نوريك شنو غادي ديري بها. غادي نقادو بها bracelet بحال هادي بالسميه اللي بغيتي لوليداتك. اجي معايا. غادي نقسموا القرعة دابا، كنحيدو، غناخدو غير هاد ال partie الوسطانيه، نحيدو القاع التحتاني ونحيدو الفم الفوقاني. صافي، من بعد هادو غادي نحيدوهم، عندنا ما نديروهم، غناخدو غير هادي. غنقطعو على قد العبار ديال اليد بحال هكا. وغادي نحيدو دابا الجناب، ومن بعد غنقطعو على قد bracelet رقيقه اللي يجي فيها السمية بحال هكا. هادي غنحيدوها دابا، غناخدو غير هادي. غنشدو الخيط اللون اللي بغيتي، انا اختاريت الاصفر والكحل. غادي نتنيو الخيط على 5 باش يجي شوية غليظ باش تبان السمية. كنتني بحال هكا على 5. انا هنا déjà كنت موجده 4، يعني بقاو ليا نوجد معكم 3. انا دابا هنا درت 5، غادي نقطع وغادي نجبد الجراره طاحت ليا. غادي ناخذ العبار ديال هذا الاول ديال 10 باش ندير واحد اخر. انا هنا دابا ساليت، كملت 7 الخيوطه، دابا 3 4 5 6 7. صافي غنشدوها دابا، غنشدو البرة تكون العين عندها شوية. كبيرة. انا عندي هنايا بلاصة الراندا، العين عندها شوية كبيرة باش يتخشى فيها الخيط ومتني. تنخشي الخيط في البرام وكنديرو فيها. كندق من هنا، كنخرجو، كنمشي للجهة الاخرى الاخرى ثاني، وكنرجع ثاني كنكمل على هكا الخيوط 7 كنديرهم كاملين. من بعد ما ساليتهم هذا الخيط الاخر دابا كندير الخيوطه باش يجيو في الطول ديال بعضياتهم، باش ما يجيوش فاوتين. كنديرهم بحال هكا وكنضفر هذوك 7 الخيوطات، كنضفرهم من الجناب باش ما يخسروش، ما يتنسلوش. من بعد كنضفرهم بحال هكا بجوج بجوج. انا غادي نكمل الضفيره ديال شوية بجوج ونرجع معكم. هنا كملت الضفره وكنعقد، كنعصب في الاخر بحال هكا، كندير بحال هكا، كنجر خيط منه وكنجبر، ندير عقده باش ما يتفكش من بعد. دابا غندوزو الخيط الكحل، وغنديروه على جوج فكرة، وغنحاولو نديرو طويل العبار اللي غادي تكفانا، ماشي ما نديرو ما يكفاناش وعاودو نديرو واحد اخر. كنحاولو نديرو ماكسيموم الطول اللي يكفانا ليا كاملة اللي غندويو عليها نخدمو بيه. هكا غناخدو maximum اللي غادي يكفاني. وغادي نقطع حد هنا، غادي نعصب نعقد الخيط. من بعد ما عقدت الخيط وسرحته بحال ما هكا، غادي نبدا على بركة الله. غادي نمشي من التحت وحده من هذوك اللي مدخله فيهم الخيط، ضربه البرا غادي ندخل فيها وغادي نلوي وغادي ندور وغادي نرجع عاوتاني ندخل فيها باش يتثبت ليا الخيط وما يتحلش ليا. وانا كنلون انا كنزير يدي باش ما يجيش مرخوف دغيا يسترس، يعني دغيا غادي يتحل الا جا مرخوف. حاولوا مع الخيط حتى يكون طويل كيبدا يمحن شوية في الخدمة. صافي غادي نلوي واحد المسافة، هيك المسافة اللي كتكون كحلة كتكون هي espace بحال مسافة خاوية. من بعد كنبدا الحرف. انا هنا غندير هاد سميت رايين. انا كنلوي انا كنغير وفي نفس الوقت كنحاول الخيط نقلصو مع الفوق باش ما يبانش اللون الصفر اللي لتحت. بحال ما هكا. دابا غنبدا في الحرف R. كنمشي من تحت الخيوط كاملين، كنخرج الخيط وكنلوي كنعاود ندخل فيه باش انا هنا بغيت ندير الحرف يكون بين واضح شوية كبير، وانتم لكم الخيار. كنلوي دابا حرف R درت ليه العصا. دابا خصني ندير ليه الكريشه. الكريشه غادي ناخذ الخيط الاول والرابع، غناخذ الاول نخشي من تحته وغنقز الثاني والثالث، ندوز فوقهم ونمشي نخشي من تحت الرابع. وغادي نرجع فيهم maximum، غادي نرجع شي 5 المرات تقريبا. على حساب قداش انا بغيت الحرف اللبان. صراحة هي ساهله وما كتاخذش بزاف الوقت. هكا غادي نرجع عاوتاني في نفسهم الاول والرابع. دابا رجعت خشيت من تحت الاول والثاني والثالث والرابع، وغادي نرجع نخشي من تحت الاول والثاني والثالث والرابع، وغنزيد نخشي من تحت الخامس. حتى هو باش غندير العصيه ديال R. دابا غندوز من فوق الاول والثاني والثالث والرابع، وغنمشي نخشي من تحت الخامس عاوتاني. وغنلوي وغنمشي نخشي من تحت السادس. وغندور عاوتاني وغنمشي نخشي من تحت السادس. وغندور وغنمشي دابا للاخر اللي هو السابع، غنمشي من تحت نقص السادس وغنمشي من تحت السابع باش غندير العصيه عوجه شوية. نعاود نخشي من تحتو. دابا سالينا حرف R. دابا غنلوي من فوقهم باش ندير espace ما بين الحرف والحرف. دابا غنديرو حرف A وحرف A تقريبا نفس داكشي اللي درنا في حرف R، غير هو ما غتكونش فيه عصية عوجه. غادي نخشيو من تحت الخيوطه كاملين، غادي ندورو وغادي نرجعو نخشيو من تحتهم عاوتاني، وغادي ندورو ونمشي نخشي من تحت الاول والرابع. كنعاود كنخشي من تحت الاول وكنقص الثاني والثالث وكنمشي نخشي من تحت الرابع. غنمشي نخشي من تحتهم عاوتاني الاول والرابع. انا كنشدهم كنجمعهم بحال هكا وكنبقى نخشي من تحتهم باش ما نبقاش واحله، كنزير كي كتخدمي وانتي كتزير. وغادي نرجع نخشي من تحتهم. تقريبا شي 5 مرات هكاك. انا كنخشي وما كنحسبش. دابا ساليت، غادي نخشي من تحتهم كاملين 7 خيوطه كاملين، وكندور وكنعاود نخشي من تحتهم. وكنلوي واحد المسافة اللي هي غندير بها espace. شفتوا دابا كتبان حرف R، كتبان حرف A، واضحين. دابا وصلنا لحرف Y. Y كنمشيو كندخلو من تحت الخيط الاول جوج ديال المرات، كندخل المرة الاولى كنلوي، كندخل المرة الثانية. كنقز الاول، كنولي كندوز من فوقو، كنمشي ندخل من تحت الثاني. حتى هو كندخل من تحت جوج مرات. المرة الثانية. دابا كندخل كندوز من فوقهم وكنمشي للثالث، كندخل من تحت حتى هو جوج ديال المرات. كنرجع ندخل من تحتو. دابا الخيوطه بربعه اللي بقاو غادي ندخل من تحتهم كاملين باش ندير العصا ديال Y. غندخل غادي نلوي وغادي نرجع ندخل من تحتهم مرة اخرى. دابا غادي نرجع غنمشي للثالث، غندخل من تحته. داكشي اللي درنا المرة الاولى غادي نعاودوه. حتى كنطلعو وندخل في الثالث جوج مرات حتى هو، ومن بعد المرة الثانية، من بعد كنمشيو ندخلو في الثاني حتى هو جوج مرات، وكنمشيو الاول حتى هو جوج مرات. دابا غنمشيو للثاني، غندخلو من تحت جوج مرات، دابا غنمشيو ندخلو من تحت الاول جوج المرات. صافي غنلوي من فوقهم كاملين باش ندير l'espace ما بين الحرف والحرف. دابا غنزيد ندير حرف R كيف ما درت في الاول، كندخل من تحتهم كاملين. كنعاود ندخل وكنمشي عاوتاني كنلوي وكندور، كندخل من تحت الاول والرابع، كندخل من تحت الاول والرابع. وغادي نعاود ندخل فيهم عاوتاني تقريبا 5 المرات. دابا غنخشي من تحتهم كاملين. وكنلوي، كندير l'espace ما بين الحرف والحرف. ودابا غنديرو حرف N، كندخلو من تحت الخيوط عاوتاني ب7. كنعاودو ندخل تحتهم. غادي نحلو ونرجع معكم. دابا كندخل من تحت الخيط الاول باش ندير الميلان. هادوك اللي كيبان لكم نقاط، نقطة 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 فحال R وفحال Y، باش ندير لكن عندي الحرف فيه مثلا عصا مايلة. كنقز الاول وكنمشي نخشي من تحت الثاني، الاول خشيت من تحته غير مرة واحدة، الثاني كنخشي من تحته 2 مرات. الاول والاخر كتخشي من تحته غير مرة واحدة في حرف N. نقص الثاني وغنمشي نخشي تحت الثالث. غنكمل على هادشي بحال هكا حتى نوصل للاخر. الرابع كنخشي من تحت جوج مرات. كنمشي نخشي من تحت الخامس جوج المرات حتى هو. دابا كنمشي للسادس كنخشي من تحته حتى هو جوج المرات. كندور كنمشي للسابع كنخشي من تحته مرة واحدة. خشيت من تحت السابع مرة واحدة ودرت وخشيت من تحتهم كاملين. وغنعاود نخشي من تحتهم مرة ثانية. صافي دابا غادي ندير l'espace، غنلوي داكشي اللي بقى ليا، غنلوي حتى الاخر وغادي نغبي الخيط ندرجو ونعصبو. كنلوي انا هنايا جاني الخيط على قد النهاية بحال ما هكا. هادشي علاش غادي نخشي البرا تما باش ما يتفكش الخيط، وغادي ندور نعاود نرجع نخشي البرا في وحده من التقابل اللي دايرة فيها الخيوط الصفراين. صافي ساليت. صافي هنا انا غادي نعصب، غادي نقطع ونعصب ونرجع معاكم. ملي غادي نعصب غادي نخشي الخيط تحت لتحت. انا هنا عصبت وانا نوريكم. غادي نخشي البرا من التحت في هذوك الخيوطه كاملين هاد المسافة. غادي نركب فيها الخيط حيت انا بقى عندي قصير، نتوما بقى عندكم طويل ما تحتاجوش ديروا بحال هكا. ركبت وخشيتو ربيتو مبقاش كيبان. بهذا كنكونوا سالينا، وهكا كتجي السمية زوينة. تقدري الا بقى لك l'espace بزاف مثلا من وراء حرف N كديري قلب، كديري شي حاجة كتجي على قد اليد بحال هكا. كاين يمكن لك تكتبي من الواجهتين بجوج سميه، من الواجهتين بجوج الا كانت بغيتي دير الاسم والنسب من الواجهتين بجوج. الا بغيتو الطريقة كيفاش نكتبو من جوية بجوج خليوها ليا في commentaire وندير لكم فيديو اخر. وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش like.